ياك ما شاف حرر راسو. بلادي السطوله وقادر نعمر حيط. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم مغربي في كاليفورنيا، حلقة جديدة. هاد الحلقة بغيت نوريكم واحد الحاجة سميتها pier. Pier بالإنجليزية يعني هو هاد le pont اللي كيكون في وسط البحر. بناية كتكون في وسط البحر، مصايبة من الخشب، غالبا مصايبة من الخشب، وكيكون داخله النيت في وسط البحر، والناس يقدروا يتمشاو فيها ويقدروا يديروا بزاف ديال الاشياء. شوفوا البناية كي دايرة، بناية خشبيه بسيطة، زعما ماشي شي حاجة sophistiquée باش و quand même بانين فوق منها ديور وكل شيء، وكتزيد جمالية ومنظر للمنطقة. ال pier مكان جميل باش تشوف الناس كيسيرفيو. ها هما les surfeurs هنايا، ها هما. الان حنايا على ال pier. بحال دابا هنايا هاد ال pier هذا فيه ديور كاينين كارينهم، بايعينهم الناس ولا كارينهم، وكيدخلوا حتى طوموبيلاتهم حتى لهنايا فوق الخشب وكلشي. زعما بلاصة زوينة الانسان الا جي. كاينين الناس كيصيدوا، كيديروا الصياده هنايا. هاد السيد شد شي حاجة، سيد شي حاجة. الجمالية ديال هاد البلاصة هي كاين الحيوانات، كاين جمالية كاليفورنيا كتمثل في أن الجو، هاد الجو اللي كتشوفو الآن في شهر 3، بحال هاد الجو كاين العام كامل، السنة كاملة. هادي هي كاليفورنيا كتشوفو.